صباح الخير عليكم فريزات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. قلت اجي نخرج للبالكون، زعما كنت باغا نشرب شي قهوة في البالكون، ما بالكون صغيور ماشي زعما، ولكن اش نقول لكم، واحد الصهد واحد الصهد واحد لا يطاق. زوين هاد البني هنايا، هذا الشكل هذا بحال هكا. هنا كاينه شجرة كبيرة ما عرفتش ديالاش، واش ديال شي فخوي ولا ديال شي حاجة الله اعلم، ولكن هذيك الجهة c'est pas beau. المهم كاينه الشميشه، ودابا بلا ما نديرو البسالات غادا ندخل في حالاتي باش نشرب قهوتي في الداخل مع ال AC la climatisation. هذا الماء ديال la clim. المهم يلا صباح الخير عليكم فريزات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. قلت اجي نخرج للبالكون، زعما كنت باغا نشرب شي قهوة في البالكون، ما بالكون صغيور ماشي زعما، ولكن اش نقول لكم، واحد الصهد واحد الصهد واحد لا يطاق. زوين هاد البني هنايا، هذا الشكل هذا بحال هكا. هنا كاينه شجرة كبيرة ما عرفتش ديالاش، واش ديال شي فخوي ولا ديال شي حاجة الله اعلم، ولكن هذيك الجهة c'est pas beau. المهم كاينه الشميشه، ودابا بلا ما نديرو البسالات غادا ندخل في حالاتي باش نشرب قهوتي في الداخل مع ال AC la climatisation. هذا الماء ديال la clim. المهم يلا ايوا نتوما كنا بغينا نشربوا قهوة في هذا في البالكون، ساعة كاين الشمس والصوبات، ما ديوش عليا انا مشعكه، ولكن ça va مشعكه مشعكه mais ça va. المهم كلشي سادين الشراجم والفدارش وكلشي، حيت الصهد الموت ديال الصهد. ايوا جربنا حظنا ولكن لا. المهم كانت عندي قهوة ديالي بغيت نشربها، ما يمكنش انا عاوتاني جيت جلست الارض حدا ال clim باش نشربها. ايوا هذا ما كاين. هي قهوة ديالي انا déjà بديت، هذا راه هو la tasse الثانية، درت الاولى فيها غير كافي بوحدو، الثانية قهوة حليبه. وهنايا الفطور جايب هادو كرواسون بالشكلاط و croissant بال fromage، ولكن خديت النص ديال ال fromage وصافي، ديال الكرواسون تاعنا بالشوكولا.